عبد الله نور هو أكبر من الشاعر، لكن في الحقيقة لا يذكر له إلا قصيدة واحدة، ربما أذكر منها بعض المقاطع القصيرة تخليدا لذكراه. يقول: الجد كندة والبنون أنا، وأنا البنون كتاب صوت خطه شيخان قد جف من العرق، وخبأناه في العينين لكن ضاع في الطرق. وقد قيل الذي قد قيل يا كندة عطيل قال إني صوته وأنا، ومكبث قال إني خائن وأنا، ومشعل يستعيد مهندسا عنده، جمعت الليل في صمتي ولفقت الوجوم الرحب في صوتي، وقلت وداع وأقسم لم أكن صادق وكان خداع، ولكني قرأت رواية عن شاعر عاشق أذلته عشيقته فقال وداع، فقال وداع.